ما تجيبليش حاجه كبيره. اوه ده عندنا يا جماعه ده مسمم. ايه ده جايبين تعبان مسمم يا ولادي. ده عندك بجد؟ بدم يا رامز؟ انت بتهزر؟ حد يربط دي. شفت ربنا؟ شفت ربنا؟ ده مجانين دول يا جماعه ولا ايه؟ هو بيتكلم بجد صح؟ بجد انت بتمسك ايوه ما هو دم. بتهزر يا رامز؟ عامل لك البتاع عامل لك رامز انت بتهزر بجد يا رامز؟ تعالى ده من هنا دخل شويه شويه. مان يا مان استنى يا مان ما لازم. انت بتهزر يا رامز؟ اخر حاجه في غنوه صغيره كده اسمها رامز جلال نجم التيك توك ده عقله راح منه وهيفك. رامز جلال نجم التيك توك. ايوه عقله راح منه تاني. رامز جلال نجم التيك توك بقى عقله راح منه هيفك. سقفه جامده يا جماعه. سقفه جامده لرامز الاول يا جماعه عشان تعورها دي.